ايه يا سي الجازولي. نعم. راك تشفى ذاك العام في رمضان كيفاه كنا ناكلوا. نعم إيه. خيرات كبيرة كانت. مش كيما راه ظروف. يا درك ما كان والو يا راجل، درك كل صامت. يا بكري كلش صحيح. ايه ودوك رانا ناكلوا في الميت. المطلوع من القمح. من الفرينة، من الوطية نحوها، الدهان نتاع البقرة، التلبان نتاع البقرة، الرايب نتاع البقرة. وحنا دوكا يروح جبنا ريكة نتاع البن. يا ما تفكرنيش. ديروا فرينة وقولوا ريكة البن. راك شفت إيه. نتاع البقرة صح. يا راجل سوق كبير كاع. ودوكا رانا ودوك وشني؟ درك راه كلش fragile. كل حية ما هي ببلاصتها. كلش ميت. نعم. راك تشوف ذيك الخضرة، هذيك الخضرة كيف وراهم مدويين هذه الخضرة هذيك بكري نجيبوها من الوطية. الحار تاع السحار. يا حبيبي. حار هكا يجي الصيف. يا نعم إيه. شكون يجي حار صح. يا ودي به الصمايم وبه الساقو. وما نعرفوش كاع هذا هذه التباتب هذه. هذه المراقي هذه. بتاعت المراقي هذه. اش من نعرفوا المراقي هذه؟ ايه. كاش المراقي هذه. والو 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 لوح الواد لوح هذا.